السلام عليكم المشاهدين الأعزاء ديالي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله. كما العادة ما تبخلوش عليا من أبوني، جيم، بارطاج إلى عجبكم المحتوى والتعاليق الغزالة ديالكم، وكنشكركم على التفاعل ديالكم، ومرحبا وألف مرحبا بكل المشتركين في القناة ديالي، قناة القطاح، من ضمنهم المشتركين القدامى وحتى الجدد. تحياتي لكم جميعا. هذا الفيديو هذا كان عليا نحطه يعني قبل من الفيديو ديال العكوشة اللي هضرت عليها بالنهار، ولكن قلت نخليه حتى من بعد عاد نحطو، غادي نجمع فيه بزاف ديال النقاط لانني تقريبا كنجمع كل شيء وكنهضر في خطره واحده. غادي ندخلوا في الانتقاد ديالنا. هاد الايام هادي كلها اللي دوزها مع كيبوكرش لبنى، راه خاصو يدوزها حتى مع الزوجه ديالو سعاد ام ولادو فاش يرجع الفاس، راه حيت ما عندوش غير انت لبنى بحال عزري الدوار، راه عنده التزامات ديالو بالزوجه ديالو بوليداتو وبنياتو. انتي لبنى قلتي في واحد الفيديو ديالو فاش كنتو غادي الحسيمه، قلتي بقدره قادر لقى راسو في الحسيمه. الله ودي، نتوما مخططين للسفر على تيساع وعارفه راسك بان عندك رونديفو ديال الطبيب ها فوقاش، وخرجتوا قلتوا في الفيديو الاخر انكم استغليتوا نتوما الفرصه باش تمشيو قبل، وكتقولي حقا بقدره قادر لقى راسو في الحسيمه. يعني راه كتبقاو تكذبوا وكتنساو، ما تكذبوش، قولوا راكم كنتم مخططين لهذا الشيء. لبنى قالت في واحد الفيديو انها بغات نشوفوها بالبوركيني اللي شرات لابساه، من كثر ما كنتي مشتاقه انك تلبسيه بغيتي تشاركي حتى مع المشاهدين داك البوركيني ديالك باش نعطيو حنا الراي ديالنا فيه. وراه حنا شفناه كي داير فاقع اللون. كون غير نقصتي شويه من الطول اللي فيه ديال ديك الفوقانيه، كون نقصتي حيت انت قصيره كتجي تقصري راسك، نقصيت شويه لديك الفوقانيه ديالو باش ما يبقاش مقصرك. المهم هضرتوا على المناظر الطبيعيه في المغرب، يعني شحال الوقت نتوما كتهضروا في الفيديو، يعني انا ما عندكمش شي محتوى اللي خصكم تقدموا. هذا شحال نتوما الوقت كتهضروا على المناظر الطبيعيه في المغرب. فعلا بلادنا كتمتاز باجواء رائعه جدا في كل ارجاء المملكه المغربيه، من الشرق للغرب ومن الجنوب للشمال. يعني بلادنا غزال، وكل منطقة فيه كتميز بأشياء اللي كتبقى عاطية جمالية ورونقة وبصمة لكل من زارها. هذه حاجة باينة، يعني لا داعي انت عاد لبنى غادي تجي تقولي لنا هادشي راه حنا عارفينه. نكملوا الانتقاد ديالنا. داك البوركيني ديالك لبنى الوانه الفاقعة اللي كتضحك، ما لقيتي غير داك اللون، البحر كله شوف كنتي غادا كتمايلي فيه من الراس، زعما باز ليك. وحيت كنتي جالسه حداه بداك البوركيني ديالك ومتكيه ليه على دراعو، علاش حيدتي وجهك من دراعو؟ خليك ناعسه فوق المساند، دوك الشانديرات ديال المساند اللي عنده، داك التهلهيل اللي عنده، ديك الشحمه اللي مخزنها في الدرعان اللي مبين الدرعان على الخوا الخاوي، فين الرياضه وفين العضلات المفتوله، ما كاين ليهم الحس نهائيا عنده. غير مطربه جالس حداك لبنى، سمعتي؟ غير مطربه. اي باش نقول لك انت فاش ما لقيتي التكاي، سمعتي؟ قال بوكرش نهار الاثنين كان عند السلعفانه ديال لبنى الرونديفو عند الطبيبه. كنسمع انه بزاف ديال الناس بالحسيمه كيجيو الفاس والمكناس ولا الرباط باش يديروا التحاليل ويشوفوا الاطباء ذو كفاءات عاليه. هذه كنقطه. والحسيمه كيقولوا ان ما فيهاش بزاف ديال هادشي ديال الطب، زعما ما فيهاش كتير، يعني ناسها كيلتجؤوا لمناطق اخرى على حسب ما يقال، والله اعلم. علاش هادو بنانتي كل مره كتمشي وكتعذبي راسك وكتعذبي معاك يسرى وكتعذبي معاك بكرش حتى الحسيمه باش تكملي العلاج ديالك؟ علاش؟ واش ما كاينش العلاج فاس؟ نحيدو من هذا لوبيتال الحكومه، حنا كنهضروا على الكلينيك. راه كاين الخواص، يعني ممكن تبعي العلاج ديالك عندهم، راه كاين اطباء ذو كفاءات ولا ما كاينينش تما؟ ولا انت عندك الضربه في الحسيمه ما خاصكش تغفلي، خاصك مره تهربي به لتما. وحقا ما حقا استغلينا هاد الايام باش نمشيو للحسيمه. غريبه هادي، راكي فهمتي المعنى لبنى؟ اذا دابا سعاد خاص حيت ترجع عندها بكرش تحسب عليك كل الوقت اللي دوزتيه معاها. داك الوقت كله بكري شي دوزتيه مع لبنى من نهار الجمعه واقيلا، ما عرفت من نهار الخميس،
مجرد ما ترجع غادي تدوزو مع سعاد بدون غش باش يكون العدل، لاننا راه باقي ما كنشوفوش العدل. وانتي سعاد غير تشوفيه ظلمك او حقرك او كلاكي في نهار واحد او غير في سويعه، اياكي ان تخافي منه وتسكتي. خرجي قوليها ودافعي على حقك، ما تسمحيش في حقك، هي راه ما كتسمحش في حقها، هي راه كتغنم بكل شيء وكتستغل كل شيء. السريعه مستغله، حتى انت استغلي وقتك ما ترحميهش. ما قلنالوش ياخذ 2 عيالات من الاول، يحمد الله على سعاد. ما قلناليش دير زنطق زطلق حتى لقيناه في الحسيمه ضربها بجويجه. هاي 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 هاي، ويجي يقول لك خصني نوافق بيناتهم. ايوا انت اللي درتيها راسك. ايوا قد بيهم، قد بيهم وعدل بينهم. ولبنى حتى انت جمعي راسك شويه، راه خاص العدل، ماشي تبقاي ديري القوالب. ايوا هنا هضرنا. وها هو واخا معاك لبنى تفكر ولادو، وقال انه مع الوقت غادي يسافر هو وماماهم لشي بلاصه يفوجوا ويبقاو يتساراو، حيت كيبقاو فيه بزاف ولادو فاش كيكون هو كيتسارى بوحديتو وهما ماشي معاه. حيت كيتفكر ولادو كيهضر عليهم، كنلاحظوا كلبنى انك كتقرصي، كتبان فيك من شواربك كيكرموا، كتبان فيك انك كتقرصي، يعني ما كيعجبكش الحال. معلوم طبيعه الحال ما غاديش يعجبك الحال. دابا وليتي لبنى كتجريهم للبحر وجو الحسيمه والحوت باش زعما الله وعسى تعجبو تما ويشري تما. كتنشي على قبالتك. حرايب النساء عارفينها يا لبنى. راني شفت ديك اللقطه اللي كنتي كتصوري فيها الناس اللي مترناجور، اللي اصلا راني هضرت وعطيتك للراس وعطيتك من المنقي خيارو في الفيديوهات اللي قبل. راني شفتك ديك اللقطه كيفاش كنتي كتصوريهم وكتحلفي على الكذوب. راكي محرضه. شوفي نيتك اش فيها الكدارة لبنى، باغا الخصومه تشبك اقليد الترابي بين 2 د الرجال كدعي فيهم باش ينوضوها ويتخاصموا. الناس منين كيشوفوا 2 الخصومه بين 2 اطراف كيقولوا الله يسر، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الاحسن بالتجربه من الاحسن الانسان يقرا سوره الكوثر بسرعه اذا شاف الخصومه بين شي طرفين، بالزربه يحضر عقله ويقرا سوره الكوثر بنيه فك الخصومه، لان سوره الكوثر مفيده وكتحيد الغضب وكتطفي الغضب وكتحيد الخصومه. وبحثوا في هذا الامر، بحثوا في هذا الامر وتاكدوا اكثر. بالنسبه لاصحاب ركن المفتي اللي كيبقاو يدخلوا يحطوا لي الفتاوى في التعاليق، راكم عارفين هذه النقطه، ما غاديش نقول لكم انا اللي متبرجه عاد نشرح لكم اكثر. راكم كيبان لي ذكرت الكوثر فهمتوا المعنى، يعني ما نزيدوش نهضروا اكثر. واللي ما فاهمش يزيد يتاكد من هذه، راها بالتجربه. وبحكم انت لبنى انك مثقفه وذو ثقافه ومسلمه وكترتدي الحجاب، فما خصكش تصرفي دوك التصرفات وتصوري الناس بدون اذن. هذه راه عطيتك فعلا، ما بغيتش نعاود دابا التكرار لاننا راه نزلت عليك في داك الفيديو اللي قبل، عطيتك من المنقي خيارو. واحد اللقطه غادا تقولي لي لا، واحد اللقطه كنتي غادا وكتقولي انك غتخلعي يسرى، ويسرى زعما دايره راسها راه جالسه في البحر وعاطيك بالظهر وما حاساش بك جايه، على اساس هي حوريه البحر، وانت غادا وكتقولي راه جالسه بحال حوريه البحر. ما عمري شفت حوريه البحر مؤخرتها قد الفيل. عندك ديك الهردوزيه قد الفيل يسرى. حوريه البحر ما كتكونش هكاك، كتكون كيعضي من الحوت وعليه نفنا. خلاها العسري، تحياتي ليه من هذا المنبر، ماشي قد الفيل. اللي شايف شي حوت، اللي شايف شي حوريه البحر قد الفيل، الله اعلم، الله اعلم. وهو اصلا نتوما متفقين على داك المقلب، كديروا داك الشيء حامض انك زعما غتبعيها تخلعيها وهي غادي زعما تنبهر وغتخلع وغتغوت وتطلق الناس راسها تما وهي كتهبز في الرمله. منظر حامض وبرانك حامض، حموضيته عاطيه مع تعطى صراحه. لبنى باقه فيك واحد طريقه الاكل مهيمشه في المطعم ديال المرسى اللي داتكم ليه ديك المتتبعه ديالكم او ديك صاحبه مولات القناه اللي عرضات عليكم في المرسى. يعني كتاكلي واحد الوقيته تقصعتي ودرتي يدك فوق راسك وتقصعتي شويه وانت قديتي القعده ديالك، توقضتي راسك انك ماشي في الدار، انك امام الناس في مقهى. واش هذيك الحركه فيك تحيمه؟
لانه بعض المرات كنبغي ننتقدك على واحد الحركات وما كنعرفهمش واش فيك كديريهم عن قصد او بدون قصد او فيك توحيمه. نصدقوا حنايا ناس اللي عندك الانتقاد اللهم بلاش. المهم نتجاوز لك هذه. بالنسبه للسيده اللي كانت حداكم وعرضاتكم، لاحظت انها مشات تتسخر كيف ما قلتوا انتم في الفيديو ديال يسرى، ولكن ما تسنيتوهاش تاكل معاكم، دخلتوا في الماكله طولا وعرضا، لان بلاصه السيده ما فيهاش القشور د الحوت، يعني ما كلاتش وما خليتوا لها والو ما تاكل. وحتى من اللي بقى خملتوه ديتوه معاكم، ويسرى كتجمع في الطيسان في داك البوشيت. تسناي حتى يطفى الفيديو وتحيدوا الكاميرا، عاد ديك الساعه جمعي مالك ملغوطه بنتي، كتجمعي في ديك الماكله بديك الطريقه حتى تحط الكاميرا وجمعي بغردك. جمعي حتى الطبله ديها معاك قاعده، خلاك مول القهوه تدي الطبله ديها. يعني كدير واحد الطرق وواحد اللاطه بشي شكل كطيحوا غير بريوسكم صراحه. بالنسبه للفيديو اللي حطوه بوكرش، اش داك الفيديو انت ولبنى، دابا درت لكم على كل لقطات الزيت باش ما نطولش. الفولار من الفوق لبنى، والظهر فيه الطواقي وفيه التقابل التهويه. خاصك الا غطيتي غطي مزيان، ماشي تغطي من هنا والظهر تبين لنا فيه اللحم ويسرى كضرب الزوم تما. هادشي ماشي معقول. ردي بعد داكشي ما كتشوفوش في المونتاج، كتكونوا مدهاصص كنشوفوه غير حنا واقيلا. ها هو ولا تيقول بوكرش، هو جالس مع قلوبنا، ولات كتعجبو الحسيمه بزاف وما كرهش زايغ العينين كون شاف هاد الحسيمه مش شحال هادي. نهار تلوي عليه عاوتاني شي وحده اخرى من منطقه اخرى غايبدا تاني يهتر بديك المنطقه. هاد بوكرش لا ثقه فيه، انا كنقولها لكم ردوا منه البال عياناتو بجوجكم، سعاد ولبنى ردوا منه البال. السيد راه بدا يزيغ، بداو يدخلوه الفلوس الادسنس ولاو يتحلوا ليه العينين قدك باش تكونوا على بال. واحد النقطه قبل ختام الفيديو غادي نذكرها، هي العمه ديال بوكرش وبنتها اللي عرضوا سعاد. لاحظتهم كيشكروا سعاد بزاف وكيعترفوا بخيرها وفرحوا بها، لانني راني شفت الفيديو الثاني. اللي بغيت نقوله غنختصر. شوف الوقت اللي سعاد اختارت تدعمهم في قناتها وقناتهم بطبيعه الحال، اختارت وقت مناسب، يعني ماشي الوقت اللي فيه شي احداث اللي غادي يطيح منهم. صراحه نوضح اكثر، انا سبق لي انتقدت هاد طه الفاسيه وراكي عاقله عليا انني انتقدتك بواحد الانتقاد عطيتك للراس، لانها هي تجرات في الرجلين. انتيا انا كنخاطبك، انتي طه الفاسيه تجريتي في الرجلين، والسبب الجران في الرجلين هي العكوشه بوكرش، لانه العكوشه اللي فيها السم والتحرميات، واختارت تدعم قناتك انتي طه الفاسيه، يعني تدعم قناه هاد البنت العمه في النهار اللي توفى فيه الطفل ريان الله يرحمه. وكانت المغاربه كلهم تاثروا بديك الاحداث، وكان واحد الصمت كيعم البلاد وواحد الحزن عليه، ولكن كنا نزلنا كلنا المنتقدين وانتقدنا الانتقادات اللادغه لهاد البنت هذه وحتى العكوشه، حيت في نفس ذاك اليوم وهما حطوا الفيديو محتفلين والوليمه ديك الوليمه الدسمه والعكوشه فرحانه وهما ما مسوقينش بحال ما كاين والو في المغرب، والعكوشه مبندره في الصدر ديال الجلسه وكتدعم. لا عاد جاك الدعم، يا ما عرضوك وعاودوا ما دعمتيهمش، جاك الدعم غير في ذاك النهار. اختاريتي انك تدعمي ديك البنت اللي كتخدم على راسها وعلى وليداتها غير في ذاك النهار. يعني عجب ومخمختي مع راساتك العكوشه. هذاك ماشي هو الوقت المناسب للدعم نهائيا. والبنت صاحبه القناه اللي هي طه الفاسيه كانت حسات براسها اش دارت، وكانت خرجات فيديو انها كتعتذر لانها هي ما نواتش، او بالاحرى سببها هو العكوشه، لان ذاك الهجوم اللي تلقاته صراحه راه تلقاته بسبب مرات خالها اللي هي الشيبه العاصيه ديال العكوشه. المهم على اي الانسان مزيان انه يجتهد، واحسن حاجه درتو اتصلتوا بسعاد لانها متواضعه وكتدعم، ما عندهاش السم في قلبها نهائي، وكنتمنى النجاح لهذه الاخت. انا رغم انني فاتلي عطيتك الهضره قاصحه، كنتمنى النجاح لهذه الاخت اللي قناتها طه الفاسيه، وكنتمنى من المشاهدين يدعموها، وكنحييها من هذا المنبر لان حتى هي كتخدم على راسها. اكيد تكوني لاحظتي واحد السم من زوجة الخال ديالك اللي هي العكوشه، هذا علاش التجأتي انك تتصلي بسعاد، وقلتي في القناه ديالك انك اتصلتي حتى بوكرش في رمضان ولكن ما لقاش كيفاش يجي عندك. المهم
لو كان بغى يخطف رجلو عنده ويجي كان غيجي، ولكن سعاد هزات راسها وجاتك. المهم انت راكي فاهمه الميساج، وكنتمنى لك النجاح من هذا المنبر. ايوا انت بوكرش هدات كلوبنا الحسيمه، وسعاد مشات تتفوج مع وليداتها بصحتها وراحتها في مكناس، ومشات تشوف العمه بطبيعه الحال لان العمه عرضتها. ايوا لبنى، ما عمر العمه ديال راجلك وحباب راجلك عرضوك؟ حبابو ما كيعرضوكش بزاف، اللي كنلاحظوا ما كيعبروكش وما كيعطيوكش القيمه، كيمشيو غير الاصل اللي هي سعاد.